عن فتاة نمساوية خطفت وهي في 10 من عمرها، وبقيت تحت حماية خاطفها لأكثر من 8 أعوام تحت التهديد وبأشد أنواع الترغيب والترهيب. بدأت القصة بتاريخ اليوم 2 من مارس عام 1998 حينما خرجت ناتاشا كامبوش من منزلها بالعاصمة النمساوية فيينا متجهة إلى مدرستها، لكنها لم تعد. جرى بحث واسع للعثور على ناتاشا لكن بدون نتيجة، وأكد شاهد عيان وهو طفل في 12 من العمر بأنه شاهد رجلا يدفع بطفلة تشبه ناتاشا إلى سيارة بيضاء، وعلى ضوئه قامت الشرطة بتفتيش مئات السيارات بذات الوصف لكن دون الوصول إلى أي أثر لناتاشا. والذي زاد من قلق السلطات النمساوية هو تأكدها أنه كان بحوزة ناتاشا جواز سفرها لحظة اختطافها، وذلك بسبب مشاركتها قبل عدة أيام في رحلة مدرسية إلى هنغاريا، مما جعل عملية البحث عنها صعبة ومعقدة للغاية، مع ورود احتمال اختطافها إلى الدول المجاورة لأجل الممارسات الإباحية للأطفال أو لسرقة أعضائهم. ووجهت أصابع الاتهام لأي شخص مشكوك في أمره، ولم تستبعد والدة ناتاشا من الشبهات أيضا، فقد وجهت إليها الشكوك باحتمال تعاونها في التخطيط لجريمة الاختطاف هذه، وذلك بسبب الخلافات العائلية المتكررة والناتجة عن تفكك أسرتها. اختطفت ناتاشا من قبل رجل يدعى وولفغانغ بريكليوبيل، وكان يبلغ 36 من العمر وقت تنفيذ جريمته، وكان يعمل مهندسا للكمبيوتر. خطط وولفغانغ لجريمته تلك منذ وقت طويل، وبعد إتمامها قام باحتجاز ناتاشا في قبو بناه خصيصا لها، ويقع تحت كراج مدخل منزله المخفي خلف دولاب مساحته ضيقة جدا، ذو باب مصفح وعازل للصوت ولا يحتوي على أي نوافذ. وفي بداية ال6 أشهر الأولى من اختطافها لم يكن مسموحا لها إطلاقا مغادرة القبو، مما أجبر الشرطة بعد تفتيش واسع ومضني على الإعلان عن فشلها في إيجاد أي خطوط تدلهم على مصير ناتاشا، وتوقف البحث عنها. في اليوم 23 من أغسطس من عام 2006، وبعد مرور 8 سنوات على اختطاف ناتاشا الشابة والتي أصبحت في 18 من العمر، أمر وولفغانغ ناتاشا بتنظيف سيارته BMW بحديقة المنزل بينما كان يراقبها عن قرب. وكانت ناتاشا تنظف بواسطة المكنسة الكهربائية عندما رن هاتف وولفغانغ النقال، وتحدث قليلا لكنه لم يستطع السماع جيدا بسبب ارتفاع صوت المكنسة الكهربائية، فدخل إلى المنزل لكي يتمكن من السماع بوضوح. تنبهت ناتاشا بانشغال خاطفها في حديث عميق مع المتصل، فوجدت الفرصة الذهبية للهروب. عادت ناتاشا بذاكرتها عندما كان وولفغانغ يضربها بشدة حتى تعجز أحيانا عن المشي، ثم يأخذ صورا لها، وكان يهددها لكي لا تفكر في الهروب، ويخيفها بأن المنزل مفخخ بالمتفجرات، وأنه يحمل مسدسا وسوف يقتلها وسائر الجيران إن فكرت في الهروب. وبلمح البصر ألقت ناتاشا بالمكنسة الكهربائية وفرت هاربة عبر الحديقة إلى خارج المنزل، ولمحت بعض المشاة وترجتهم بالاتصال بالشرطة، محاولة مع سرعة نبضات قلبها الكشف عن هويتها، لكنهم لم يعيروها أي اهتمام، فهرعت مسرعة إلى نافذة لمنزل امرأة عجوز في 71 من العمر وأبلغتها عن هويتها. وقامت العجوز بالاتصال بالشرطة التي حضرت سريعا إلى الموقع لاستلامها وهي غير مصدقة. بدت ناتاشا هزيلة وخائفة لكنها كانت بصحة جيدة، وتم التأكد من هويتها من خلال علامة في جسدها ومن جواز سفرها المفقود في القبو الذي سجنت فيه، وأيضا من فحوصات DNA التي أجريت لها. وفور تأكد وولفغانغ بحقيقة هروب ناتاشا
توجه مباشرة إلى محطة للقطار بالمنطقة المجاورة، ورمى بنفسه منتحرا أمام عجلات القطار السريع. قامت السلطات المتخصصة في النمسا بعزل نتاشا عن والديها المنفصلين بعد أن رفضت مقابلتهما مباشرة بعد هروبها، ووضعت من قبل السلطات تحت رعاية طبيب نفسي متخصص للإشراف على علاجها النفسي وعلى تأهيلها للتأقلم مع حياتها الجديدة. تكاتف المجتمع النمساوي بجميع فئاته من أجل مساعدة نتاشا وتقديم الدعم والمؤازرة لها حتى تمر بمحنتها بسلام. قامت صحيفة متعاونة مع مجلة محلية بإجراء مقابلة صحفية مع نتاشا مقابل تحمل جميع تكاليف دراستها، ومن ثم توفير الوظيفة لها، وأيضا في شراء منزل مستقل لها بدلا من المنزل الذي احتجزت به. كما تم فتح حساب بنكي خاص باسمها، وقام الآلاف بالتبرع لها. ولاحقا أصبح لنتاشا برنامج حواري خاص بها، وعينت كمتحدثة رسمية لحقوق الحيوان.